الله يمسيكم بأنوار النبي. طبقنا لليوم دوالي يلنجي. زبونتنا اليوم ما بدها بقدونس ولا نعناع، بدها بس الحشوة تكون رز وبندورة وبصل، رشة قهوة ورشة فلفل أسود وكاسة زيت زيتون، رشة ملح وليمونتين معصورات، أو تقدر تستغني عنهم في رشة ملح ليمون. الدوالي طبعا طازة، أنا بلف على إيدي، ما بستخدم سدر لللف. في شوي من الدوالي لقطتهم عن الدالية عندي، هي لسه صغيرة يعني بتلقط صفطة صغيرة. دوالي السنة بجنن وين ما كان، كثير حلو، كثير ناعم، وطعمته كثير كثير طيبة.